اللي مستحيل تحبه لو ان كل الناس حبته. اللي راح كيفه، ولو ان كل الناس اجمعت بانه راح بادب وباخلاق وما ترك اثر. البارد اللي ما يعرف يعبر عن احساسه، ولو ان الناس تقول بان لو كان الكلام من فضه فالسكوت من ذهب. الا اليوم كنت أتمنى لو أن أتكلم. كل الناس شافت هدوء طبيعي، برود راقي، ولكأنه سوى شيء غلط. حبته، حبت كل تفاصيله إلا أنا، لأنه وايد كان شاطر في أنه يعطيكم ويه ويعطيني أنا ويه مغاير تماما. كنتوا تشوفون منه حنون، قلبه حلو محترم وراقي، وكنت أشوف منه قاسي مر، متعب ومتكلف، متصنع، مغرور، حاقد، وراح وعسى الله لا يرده. انتو كلكم اجمعتوا على حبه الا انا، واختلفنا لاول مره. اختلفنا يا كيف، كل الناس تحبه وانت تكرهه، البلا فيك عزيزي. راضي، خلي يكون البلا فيني، لاني شفت شيء انتو ما شفتوه. يقولون بأن البني آدم في يومه الطبيعي يقول ويتفوه وينطق 5000 كلمة فقط، معاه عجزت أني أوصلهم 100، معاه التزمت الصمت في أغلب حالاتي، معاه غاصت لحروف داخل ذاتي ولا تكلمت. بس اليوم مو بس أبي أستنزف 5000 كلمة، إلا أبي أحط معاهم أكثر وأكثر، بعدي عقلك البشري والعقل اللي ممكن أنه يستوعب. وبقول اليوم لمن لقيت البني آدم اللي كلكم ما حبيتوه أنا حبيته. اليوم لما البني آدم اللي كلكم حسيتوه غير حتى أنا حسيته، بس كلن راه راية وكلن قاعد يشوف شيء على هوا. انتو ما تعرفونه، انتو ما سمعتوه، انتو ما عطيتوه فرصته، انتو ما فهمتوه إلا أنا. اليوم كل الناس تجمع أنها هي ما تحبك، وإن كانت وجهة نظرهم خاطئة، إلا أنا أجزم لك بكل ما أمتلك من قوة وبكل ما فيني من قرارة نفس ووعي، يا فارق أنت عنهم. مو بالضرورة نحكم عن الناس بس لمجرد أن شكلهم ما ارتحنا له، لربما يكون في الأعماق شيء أجمل لم يتم النطق فيه. ومو بالضرورة أن يعجبكم بني آدم بعد ما قال اللي عنده، فبالنهاية لربما أسعدني، لربما خلق لي الراحة اللي أنا أبحث عنها. مو بالضرورة أن كلنا نتفق في ذاك كلكم حبيتوه إلا أنا، لأني تعبت حيل وما شفتوا التعب، وفي هذا كلكم كشيتوا إلا أنا، لأني شفت فيه ما كنت أنتظر من زمان. فهمتوا الاختلاف وين؟ ما راح نتفق، يمكن ما راح نتلاقى، جايز، ولكني على يقين بأن إذا عرفتوا بتقولوا لي وين عنك من زمان، وين عنك من زمان، ولأن هذا اللي أنا بقوله. في ذاك كانوا الناس يقولون بأنه هدية جابها الله لي من السماء، وفي كنت بقول في كل الحنان والأمان. في ذاك أنا قلت بأنه مجرد سلطان زمانه، يبي عامل الكل مثل الخدم والحشم في حياته، وفي كنت قالوا لي دير بالك شكله مو مريح. يبا ارتحت، والله العظيم ارتحت، وما عاد يهمني الكلام، بسكر اذوني وبسكر عيوني وبفتح قلبي بس، وبقول وينك من زمان. كان خليتهم يختلفون عليك من زمان، والله راضي. كانوا مختلفين في ذاك وتعبوني، لكن الحين مختلفين عليك انت، وانا ما عندي مانع. خلهم يختلفون، خلهم يقولون، خلهم يتحجون. انت تركت لي اليوم في حياتي بصمة جديدة، خلاف اول مرة اشوفه. انت اليوم شفتك بعيوني انا وطن، ولو انهم كانوا شايفين غير هذا الكلام. بس عنكم ما حبيتوه، كافي انا راضي.